جامع لأرسل تاريخ السينما وجامع لوثائق السينما، وبقوم بعملية الأرشفة ليه. حب السينما جاء كنت في نجا حمادي، انا مصنع السكر بتاع نجا حمادي، والدي كان شغال فيه يعني. وكان في سينما للعمال وسينما للموظفين، واللي بيخشها طبعا يا ابوه يكون والده كان شغال جوه بيخش معاه، فكنت بخش مع والدي. السينما المصريه هي كانت تعتبر الناتج القومي الثاني لمصر، واحنا ثالث سينما في العالم. احنا كنا بنصدر الفيلم المصري لجميع انحاء العالم، يعني التجار العراقيين كان بياخدوا العراق وايران، العراق وايران والخليج دول جنب، في تجار بتاخد تجار يمنيين حضرموت، من حضرموت كانوا بياخدوا لليمن وعدن وياخدوا لسنغافوره، في ناس كانت بتاخد لباكستان والهند، في ناس كانت بتستورد من مصر. كل ده انا عندي نماذج منه، يعني بكلمك عليه كل ده، كل فيلم توزع بره انا عندي نموذج منه. كل يوم راح يبقى ده يوم المنى. النيجاتيف ده بيجي ازاي؟ في النيجاتيف بتاع الفيلم اللي هو ايه، الشريط نفسه 35 مللي ده ما اقدرش اخده انا، لا يمتلكه صاحبه، ده يمتلكه صاحبه. كان كل فيلم عربي بيتعمل له كل شوط بيتاخد صوره فوتوغرافيه، فالشوطات الفوتوغرافيه دي كانت ايه، معموله نيجاتيف. هيبقى ده يوم المنى، وهيبقى عندنا شويه صور فيها اجمل فننا. خدت الشركه القوميه بتاع اللي كان فيها ايه، الارشيف بتاع توجو مزراحي. فابن توجو مزراحي، ابن الراجل بتاع القوميه ده، بقول له في عماره الاوموبيليا انا هاخد العفاريت دي، شويه العفاريت دول، ما هو كان بيتكلموا عن نيجاتيف اسمه عفريته هم عندهم. فقال لي خلاص بكام، ب 600 جنيه، قال خدها. 45 فيلم من اعظم الافلام اللي انتجت بتاع توجو مزراحي كانت في الايه، في الكرتونه دي. طبعا انقذنا احنا ما يمكن انقاذه، لانه كان ايه، بدا يتاكل. بعد كده طبعا جمعنا احنا المجموعات بتاعت ايه، عن سينا وعن حرب اكتوبر ومصنع الالومنيوم، المصانع اللي اتعملت في مصر والحاجات اللي ايه، اللي عملتها الدوله دي كلها. في الستينات، خمسينات، اربعينات، ثلاثينات، سبعينات لحد نهايتها كان في طفره موجوده في مصر ما اختلفتش عنها اي مكان. الذوق، الادب، الاحترام، الجمال، الجمال في اللقطه، الجمال في المكان، الجمال في اللغه، كل ده كان موجود. من بدايه الثمانينات بدانا احنا في الايه، هما بيقولوا موجه شباب، شباب مش شباب ده، لا ما كان شباب في وقتها برضه في اللي كان بيمثلوا في الاول. بس النهارده لما ترجع الابيض واسود اتفرج انت الرقه والذوق والادب واللغه الحوار، لغه الحوار. الجيل اللي جاي مش عارف اللي موجود هنا ايه ومش قادر يقدره. ده شويه صور قدام منه ممكن يجيب بتاع روبيكا يبيعوا له، زي ما ابناء المنتجين باعوا اللي بتوع روبيكا برضه، هي نفس الحكايه. شيء جميل، بتبحثي وبتدوري وتجيبي من هنا وتودي من كل حاجه دي ايه، هو ده الجمال بتاعها وهي دي عظمتها. وحرام انها ايه، تضيع الحاجه بره، حرام ان احنا نبيعها، حرام انها العرب اللي هيشتري مش هيقدر الموجودين، اللي هيجي بعد مني مش عارف هو ده ايه، مش عارف هو ده ايه. كان لازم تعمل لها متحف، لازم تعمل لها متحف.